السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في لاشين ديال ديما ايمان. اليوم غادي نديرو واحد الكيكه بريستيج كتجي زوينه ديال الفلون، كتجي غزاله. انا زوقتها بالكركاع، يعني التزواق اختياري، واي نتيا بغيتي تخلي غير الكيكه بالفلون ديالك خليها، كتجي زوينه. يعني تحطيها مع اتاي مع القهوه، غير هكاك بارده بوحديتها كتجي زوينه. والمقادير ديالها راهما ساهلين. غادي ناخذ واحد جوج بيضات، يعني فيها غير جوج بيضات، كاس لاروب ديال الزيت، كاس لاروب ديال سنيده، وكاس لاروب ديال الحليب، وخماره، وفيها الطحين يعني حسب الخليط، وشويه د الملحه بيان سور. صافي هنايا درت شويه د الملحه هو الاول، كبيت عليه دوك جوج بيضات، بقيت هكا تنخدمهم، وزدت داك الكويس ديال سنيده نخدمهم مزيان بلا طراب، يعني بلا حتى شي حاجه، غير معلقه هكا راه كتجي زوينه وكتطلع. دابا تشوفوا معايا الشكل ديالها كي غادي يجي، كتجي زوينه وعاليه وطالعه. صافي وغادي نزيد دابا داك الكاس ديال الزيت حتى هو ونخدمو. هنا البنات الوقت اللي تكونوا كتخدموا الكيكه شعلوا الفران، ديما تنقولها شعلوا الفران، ديروه على درجه الحراره تكون عاليه شويه، يعني ديروه يسخن مزيان حتى تبغي تدخليها. كيف قلت لك من تبغي تدخليها عاد نقصي عليها على 160 اولا 170 اولا 180 على حسب انت الفران ديالك شحال. انت الفران ديالك واش مجهد اولا ما مجهدش جاي. هنا غادي نزيد داك كاس لاروب حتى هو ديال الحليب، يعني مكونات بسيطه، كاس مع هادو ديال العنبه، انتم شفتوا الكيسان ديال العنبه، يعني مكونات بسيطه. كاس لاروب ديال الحليب ديال العنبه، وكاس لاروب الزيت، وكاس لاروب سنيده، وخلاط الطحين، وجوج بيضات، وخماره ما فيها شاي، وتتجي زوينه. وعاد غنصايبو داك السيرو ديالها باش نسقيوها، كتجي فازقه شويه ماشي بزاف، غير شويه رطبه رطيبه بزاف، شهوه منها. صافي وهنايا انا نعبر معكم بهذا سميتو، غندير بالكاس ديال الطحين باش تعرفوا شحال. نفس الكاس اللي عبرت به السنيده والزيت والحليب عمرته ودرته هو الاول، وغادي نزيد معاه ديك الخماره. هنا البنات الخماره ديال 16 غرام، يعني جوج خمارات دوك الحمرين العاديين. وغادي نبدا نخلطها ونشوف واش غيكفاني الطحين. هنا ما كنظن شاي ضروري ما غادي نزيد، ولكن راني غادي نزيد غير نص كاس، يعني ما غنزيد شاي بزاف باش تجيني ما ثقيله ما خفيفه. المقادير هما عندكم مضبوطه: كاس لاروب الزيت، كاس لاروب سنيده، كاس لاروب الحليب، شويه د الملحه، جوج ديال البيضات، وكاس ونص، يعني الكاس الثاني اللي يعني تقريبا قولي جوج كيسان لاروب ديال الطحين، والخماره ديال 16 غرام. صافي وكنخدمهم بحال هكذا. شوفوا كي ولات ليا، يعني ما ثقيله ما خفيفه. باش نتاكد منها نحاول نكتب حرف ام، الا بقى ليا فوق الكيكه يعني نعرفها راها، يعني ها هي. الا بقى ليا بحال هكا صافي نعرفها راها موجوده. هنا خديت المول، اي مول بغيتي ديريه دهنته بالزبده ورشيت عليه الطحين، وغنبقى ندور عليه الطحين في الجناب. وداك الزائد ديال الطحين ديالي الطريقه العاديه كتحيدوه كتكبوه ما تخليوهش فيها. صافي وغادي نكب الكيكه ديالي وغادي ندخلها هنايا للفران باش طيب. يعني واخا تشوفوها راه غتجي شويه، ولكن لا، راه ملي غتدخل الفران راه تبارك الله غتنفخ وغتعلى وغتجي باينه وغيجي الطرف عادي. صافي كندور ديك الكيكه في المول، صافي وغندخلها للفران وندوزو باش نصايبو السيرو. يعني هنايا السيرو خديت تقريبا نص كاس سنيده، وغندير معاه كاس كبير ديال الماء. انا هنا راه يعني درت سنيده والمعيني ميزاني، حيت ما كنعبرش في الحقيقه، دائما كنصايب هادشي واخده، يعني دائما كنديرو عارفه. بالنسبه للبنات هاد السيرو، اي حاجه بغيتو تعسلوها، الكراميل، العسل ديروه، بقاو تستعملوا بحال المقالي قدام، بقاو تستعملوا، يعني خليهم غير لهاد الشيء، ما تبقاوش تستعملوا يعني داك الشيء جديد باش ما يخسرش ليكم. غنخليه تقريبا واحد 5 دقائق ونحيدو من البوطه، غيكون موجود. هنايا الكيكه ديالي ها هي وجدات، شوفوا كي تنفخات طلعات. غادي نثقبها بشي كيردون، يعني شي حاجه د الخشب تكون كغليظه بحال هكا، اولا حتى فرشيطه. ما توفراتش فرشيطه راه عاديه باش تشرب ليا ديك السيرو ديالي كامله نثقبها.
انا كيف قلت لكم ديروا شي مول اللي بغيتو ديروه كبر من هذا ديروه باش تجيكم ديك الطبقه د الفلون يعني باينه. انا مبغيتش يجيني الفلون بزاف، بغيتو يجي مواتي مع الكيكه، يعني تقبيها بحال هكا مزيان كامله صافي. وغادي نبدا نسقيها بداك السيرو ديالي، نبدا بالجناب هما الاولين باش يزيدوا يرطبوا ويشربوا، واللي بقى غادي نكملوا الوسط. كيف قلت لكم ديروا مول طويل، مول مدور، اي مول بغيتو ديروه خدموه. بغيتوها تجيكم كبيره ديروا طاوه كبيره، دوبلوا المقادير لا ديال الفلون ولا ديال الخليط. المهم جربوها وردوا عليا الخبر، راها كتجي كتحمق كتجي غزاله، وطريقه بسيطه. اما التزيين كيبقى اختياري، بغيتو تكتفيو غير بالكيكه وداك الفلون الله يجعل البركه، حتى هي راه كتجي لذيذه وكتجي زوينه. يعني باشي يعني ديروا خص يكون الكركاع اولا خص يكون لا، كاين يكون عندك غير هكا كاوكاو محمر اولا مقلي، يعني تطحن هكا شويه يجي غبره وترش عليها. دابا غادي ندوزو للفلون النيشان باش نصايبوه. هنا غناخذ الكركاع ديال التزيين، غادي ناخذ فلون الشوكولات اولا فلون الكراميل، يعني اللي بغيتو نتوما. هي هذه الكركاع تيمشي مع الشوكولات ولا مع الكراميل، حتى انا غندير الكركاع صافي قررت ندير الشوكولات. وهنا عندي مايزينا والحليب وسنيده، هادشي اللي فيها. غنجي لهنا غناخذ، انا غندير 3 المعالق كبار، نتوما شوفوا شحال ما بغيتو ديروا ديال السكر. يعني هنايا حيت المعلقه ما عمراتش ليا زدت المعلقه الثالثه. 3 المعالق كبار د السكر، الا بغيتو يجيكم حلو زيدوا ديروا 4 المعالق كبار د السكر. وغادي ندير معاها 2 معالق كبار ديال المايزينا، يعني 3 المعالق كبار د السكر مع 2 معالق كبار ديال المايزينا، مع صاشيه ديال الفلون ديال الشوكولات. انا قلت لكم الا كنتو غديروا الكركاع راه كيجي معاه غير الشوكولات اولا الكراميل، هو اللي كيتماشى مع الكركاع. صافي غادي نكبها هكذا، وغادي نحرك بعد النواشف، يعني نحركهم مزيان بعضياتهم. بالنسبه للحليبه البنات انا ما درتش نص سيطرو، درت غير 400 ملل، بحال نص سيطرو مقص منه كاس، يعني ما بغيتش يجيني الفلون بزاف. اللي بغى يجي الفلون بزاف يدير نص سيطرو، ولكن ديروا في هذا الفلون الشوكولات ديروا 2 ديال الساشيات باش يجيكم داك لوغو، يعني عاطي قاطع بزاف. ما توفرش عندكم 2 ساشيات الشوكولات، يمكن لكم ديروا ساشيات الشوكولات وتعوضوها بمعلقه ديال نسكويك، حتى هي نسكويك مع الشوكولات كيجي مذاق خطير. صافي وانا غادي نبدا هكا نحرك، ما نستغناش على داك الفلون ديالي، غنبدا هكا نحركو ما نحبسش عليه. وهو شال عليه البوطه يعني متوسطه حتى غنحس بيه بدا كيختار. صافي هنا بدا كيختار ليا، صافي هنا بدا شوفوا كي ولا ليا. هنا غنحيدو على البوطه. وواحد النصيحه للبنات فاش تبغيو تكبوا الفلون اولا حتى شي حاجه، ما تكبوهاش على الكيكه مباشره سخونه، ديروا المعلقه باش ما تتقبش ليكم الكيكه وتخسر، يعني ديك القشره ديال الفوقانيه ديالها، يعني هذه نصيحه وتخسر. ديروا المعلقه وعاد كبوا عليها، يعني كبوا على المعلقه مباشره على الكيكه ديالكم ما يوقع عليها حتى شي حاجه. صافي وغادي ننزل داك الفلون كامل، وغادي نبدا نزوق فيه هو سخون، راه ما غنتسناه لا يبرد لا والو، لان الكيك لان باردون الفلون فيه المايزينا. صافي راه ديك الساعه تيشد راسو. شوفوا الدخان ها هي باقي كتطلع منها، وانا هنا بديت كنزوقها، راه ما هبط ليا لا كركاع لا حتى شي حاجه، صافي شاده راسها. وما تسناوش على الكيكه تدوز ليها 4 سوايع في الثلاجه، يكفي نص ساعه راها، يعني بمجرد ما يبرد داك الفلون يمكن لكم تاكلوها. غير يبرد الفلون، الا دخلتوها للثلاجه واحد نص ساعه كاع غير يبرد داك الفلون، لان صافي ما يبقاش سخون. انا غندي هكا. بالنسبه لهاد باش نحصلت على هادو حطيت القدام والفوق والتحت، وعلى الجنب اليمين والجنب اليسار هكا جوج جوج، وعاد بديت كنعمر دوك الخويات حتى هما جوج. والوسط زدت ليها غير واحد الكركاعه هرستها الوسط وعمرت بها. انا بطا عليا غير امتى نقطعها باش ناكلها، الحقيقه كتعجبني غنديرها دغيا تبرد، وبطا عليا غير امتى نقطعها باش ناكلها. هنا هي البنات كيف شفتوا يعني هنايا صافي بديت كنقطعها بالزربه وليت كنقطع عوجه. صافي هنايا شوفوا هانتوما قطعتها تتجي عاليه ديك الطبقه، شفتوا ديك الطبقه ديال الفلون كتجي كحله الفوق، والطبقه د الكيكه. هنا بطا عليا غير امتى نقطع، نتوما نقطع معكم واحد الطريف غادي ناكلو. شفتي كي كتجي وفازقه، والله الا في الحقيقه لذيذه بالصحه والراحه.